السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. عيد مبارك سعيد مسبقا. شريتو شي حولي، صيبتو شي حلوه، وجبتو شي؟ كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحلوة اللي هي زوينه، واحد الحلوة ديال الشوكولات، الغريبة بالشكلاط والباستا. غادي نقدم المقادير ان شاء الله باش تشوفوا المقادير كيفاش، شنو كندير فيها. بسم الله على بركة الله. عندي هنا 3 المعالق ديال المايزينا، 3 المعالق كبار البنات، بهاد العباره، هاد المعلقه. نقرب لكم باش تشوفوا هاد المعلقة هادي. وعندي هنا 4 ديال البيضات. بالنسبة ل4 البيضات غادي نحيد لهم غير الصفر، غادي نخدم غير بالصفر ديال البيض، ما غاديش نخدم بالابيض. البيض، ابيض البيض غادي تخليوه على جنب، تقدروا ديروا تحتاجوا لشي حاجة اخرى، عطا الله ما يدار فيه. وعندي هنا الزبدة اللي هي الزبدة ليليا، انا ديما هادي باش كنخدم الحلويات ميدمه. وبالنسبة اللي كتخدم البنات باللذه، راه خاص ضروري تزيدوا شوية ديال الزيت. راه كاينين بهاد الاشكال ديال الزبدة واخا ناشفة ما ميدماش بزاف. واللي دايرة الزبدة الحيوان، الزبدة العاديه، الزبدة ديال الاكل ديال ساندرا، ما تحتاج لا الزيت لا والو، هذيك راه زوينه. وهذه ما كتحتاج لا الزيت لا والو، هذه ما كنديروش الزيت ما كنديرو والو، حيت الزبدة ميدمه. وهذه باش كنخدم الحلويات وكلشي، المسمن والحرشه وجميع الاكلات. عندي هنا ليليا العبار 200 غرام، و4 صفر ديال البيض، 3 المعالق ديال النشا، قبصه ديال الملحه، خمارة وحده و vanille وحده. وعندي هنا l'arôme ديال القهوه، النكهة ديال القهوة البنات، اللي ما بغاتش تستغنى عليه بلاش. انا عزيز عليا le goût ديال القهوه. وعندي هنا الدقيق اللي هي 500 غرام مغربل، دقيق ميمونه، انا ديما باش كنخدم الحلويات ديالي. وعندي هنا 4 المعالق ديال السكر glacé. اللي بغات دير سكر سنيده ما ديرش الغليظه، دير رقيقه. المهم انا كنخدم هذه بسكر glacé 4 المعالق، حيت الشوكولات حلو حتى هي، مازال غادي ندير الشوكولات. وعندي هنا الباستا اللي حكيتها بالحكاكه، الباستا ديال ال vanille البنات. وهنا هرست البيض ديالي، 4 ديال الصفر ديال البيض البنات. وغادي نديرو قبصه ديال الملح بطبيعة الحال، ضروري نديرو قبصه ديال الملح. ودابا غادي نعبرو السكر glacé. السكر glacé قلنا 4 ديال المعالق، على حقاش الحلوة ديالنا غادي نفندوها غنديروها في الشوكولا وفي الباستا، كلشي حلو. حاولنا نقسم السكريات. عندي هنا 4 ديال المعالق ديال السكر. بالنسبة لسنيده، اللي بغات دير سنيده ما ديرش الغليظه، دير غير سنيده الرقيقة اولا طحنوها وديروها، ما ديروهاش الغليظة باش تذوب لكم في الحلوة. وعندي هنا ال sachet ديال ال vanille. ودابا غادي نخدموا البيض ديالنا مع السكر حتى يذوب لينا مزيان ونرجعوا ان شاء الله. ودابا يا البنات درت الزبدة ديالي، ضفتها هنايا، درت البيض والزبده والسكر glacé، شوية ديال الملحة و vanille. اللي بغى يدير قشور الحامض يدير قشور الحامض ولا الليمون، راه حتى هو كيجي معاه مزيان. ودابا غادي نخلط هادشي مزيان وغادي نضيف ميزينه مع الزبدة باش تذوب ليا الزبده، باش الخليط يندمج مزيان. ونرجعوا ان شاء الله باش نضيفوا الطحين. وهنايا البنات دابا غادي ندير شوية ديال هاد l'arôme ديال القهوه، نسمه ديال القهوه. انا كتعجبني، كتجي مع الشوكولات، كتجي زوينه، كتودي الشوكولات وكتحيد حتى الصفوريه ديال البيض، كتجي يا سلام واحد الريحة فنه. اللي بغى يدير ال vanille يدير، اللي بغى يدير الحامض يدير الحامض، لكم الاختيار. عطا الله، بارك الله ما شاء الله، عطا الله النكهات، عطا الله كاين البخانيني ديال اللوز، كاين عطا الله. دابا غادي نخلط مزيان ونرجعوا ان شاء الله باش نضيفوا. ودابا غادي نضيفوا الطحين البنات. عندي 500 غرام ديال الطحين. المهم الطحين عينكم ميزانكم البنات، ما تكثروش الطحين بزاف، ما تكونش الحلوة ديالنا قاصحه، حيت درنا شوية ديال المايزينا، ما خصهاش تنشف الحلوه، خص تكون رطبه باش تجيكم كتذوب في الفم. فعلا هاد الحلوة كتذوب في الفم. ديروا غير هاد les étapes اللي عطيتكم البنات، وان شاء الله جربوها، وما فيهاش بزاف، راه سهلة وزوينه في المذاق وفي الشكل ديالها حتى هو كيجي زوين. وديروها صغيره، اللي بغات ديرها في الكويطات ديرها صغيره، اللي ما بغاتش دير تكورها تكون غليظة شويه، المهم تكون تعطي شوية ديال الكبر. هذاك الاختيار ديالكم البنات. ان شاء الله غادي نعطيكم جوج الحلاوي زوينين. الا قديت نشارك معكم الثانية اليوم غنشاركها معكم، ما قديتش ان شاء الله غادي نعطيكم قبل العيد ان شاء الله باش ديروهم وتجربوهم، راه زوينين البنات. دابا غنجمع العجينة ديالي ونرجعوا ونزيدوا الخميره وحده. وهذه هي الحلوة ديالي البنات، عفوا خلات ليا 500 غرام ديال الطحين، ما زايدة ما ناقصه. حاولوا ما تعجنوش الحلوة ديالكم، جمعوها غير بالراس ديال الاصابع صافي، راه ساهله. وهنا البنات الشوكولاط درت ليهم جوج معالق ديال الزيت نباتيه، ودابا غادي نديرهم في الحمام مريم، ندير شوية ديال الماء في شي كاسرونه ونحط الشوبينه ديالي حتى تذوب ليا الشوكولاط، وديك الساعة ندوزوها في الشوكولاط وندوزوها في الباستا في ال gaufrette. اللي بغى يدير ديال الشوكولاط يدير ديال الشوكولاط، انا كندير ديال ال vanille حسن. غنخرج ان شاء الله الطاوه ديالي من الفران ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل ديال الحلوة. وهنايا البنات بعد ما خرجت الحلوة ديالي من الفران، راه ما خليتهاش حتى تحمر بزاف، راه غير شوية، ما تخليوهاش حتى تقصح. اصلا غادي نديروا الشوكولاط، وبسم الله على بركة الله. دابا غادي نبدا الحلوة ديالي نديروها في الشوكولاط وندوزوها في ال gaufrette. نتوما غادي تشوفوا الشكل ديال الحلوة ان شاء الله غادي تعجبكم، اكيد غادي تعجبكم البنات. هذه الحلوة زوينة بزاف بزاف بزاف، جربوها يا البنات وتفكروني فيها ورحموا ليا والديا. بغيت انا ديما نفرحكم بشي حاجة زوينة، بشي حاجة جديدة. هاد الحلوة راه ماشي جديدة، ولكن انا درت فيها مايزينا، زدت فيها بزاف. المهم كاين اللي كيدير فيها البيض والسكر، انا درت فيها صفر البيض ومايزينا. المهم اكيد غادي تعجبكم، جربوها يا البنات ان شاء الله، ديروها في هذا العيد. بسم الله على بركة الله. دابا هاد الحلوة كنديروها في الشوكولاط، نخليوها تهز الشوكولاط مزيان. راه البنات راه جات بحال الا مشققه شوية، شفتوا راه مشققه شوية، كتبان لكم من هنا راه زوينة هشيشه ان شاء الله. دابا غادي نبدا نوريكم الطريقة ديال هذه الشوكولاط باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش تتجي ان شاء الله، وسهلة في التحضير ديالها، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، وعمروها بزاف بسميتو. وحاولوا ما ترسموش صبعانكم في الحلوة، هزوها من هانتوما كيفاش تتجي وهشيشه يا البنات. دابا غنكمل الحلوة ديالي شوكولاط ونرجعوا ان شاء الله. وهنايا البنات وصلنا النهاية ديال الفيديو ديال اليوم، كملنا التتمة ديال هذا الفيديو. كنتمنى ان شاء الله تجربوها يا البنات وتبارطاجيوها، وانتم شوفوا كيفاش تتجي الحلوة ديالي، كتجي زوينة، كتجي كتذوب في الفم، ما نقول لكمش. ديروها ان شاء الله ما غاديش تندموا عليها. وبارطاجيو البنات هاد الفيديو مطبخ ام نوره. وكنتمنى ان شاء الله يلقاكم هاد الشهر بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا عقبال العام الجاي ان شاء الله. نتمنى لكم ان شاء الله تعيدوا بخير وعلى خير، والله يرحمنا والله يشافي اللي مريض ويرحم اللي أمة المسلمين جميعا، الله يرحمهم ويوسع عليهم. وبارطاجيو البنات هذا الفيديو ان شاء الله مع عائلتكم وحبابكم وما تباقوا من ورا. نتمنى ان شاء الله تجربوا، والشهيه الطيبه. الى الفيديو القادم ان شاء الله.